متابعينا، السلام عليكم ورحمة الله. شوفوا الترتيب مال هاي الغرفة، تجي مسرح، جربايته، فد شي كلش حلو. باوعوا الترتيب، غرفة ما مصبوغة، فقط تلميع. جربايته مترين مترين من غير المسرح، ويا المسرح تصير تقريبا 3. إنارة كهربائية كاملة على الكوموديات من هنا وعلى الجرباية والكومودي الثاني. شوفوا الترتيب مال الكوموديات، هذا الأول، هذا الثاني، نفس ال design، نفس الترتيب، نفس النزاكة. نوعية الخشب بلوك كويتي أصل. غرفة مصبوغة صبغ جديد، التخت مالته كامل، هذا الراس الناصي، ملحق إضافي يجي وياها. شوفوا ترتيب الملحق، فد شي كلش حلو. كنتورة 6 باب 3 متر، 6 باب 3 متر، يداته كاملات وفاته كاملات، ما بيهن أي نقص إن شاء الله. زاوية إضافية تجي وياها، من هنا جاء مراية، الجهة الثانية تجي رفوف تصفيط، وهذا الميز مراية، فد شي كلش حلو. إنارة كهربائية طبعا كاملة هنا تجي كاملة، ما بيها أي نقص إن شاء الله. وهذا الكنتور، شوف إنه داخل الكنتور، هاي من هنا رفوف تصفيط وخاصة إضافية، وهاي من هنا تجي تعليق مال ملابس، وهاي تعليق مال ملابس، وهاي من هنا رفوف تصفيط بخاصة إضافية. غرفة ما مصبوغة، صبغ الباقي الأصلي. خدمة توصيل جميع المحافظات، واحنا بالخدمة تدللون. حياكم الله وأهلا وسهلا.